واحد مطقع زيك كيف بدي اسوي زلمة انا؟ حاج حاج محلك محفوظ وجاهز. كل الحارة بتحكي عنه ازعر. بدي عد للواحد، بديش الاكل ولا واحد هان. وفرحان؟ اخي بدي اعملك كرسي حبيبي، اقعد هناك على البسطة. هلا اليوم عيد ميلادك. بضلك صاحبي.